فانت دلوقتي عندك كوت ديفوار هي منتخب قوي، الكاميرون هي على تاريخيا هي منتخب قوي، انما الكاميرون دلوقتي يعني بتمر بأسوأ وضع تقريبا مر عليها في تاريخها. ايتو من ساعة ما مسك رئيس الاتحاد وهو مبهدل لهم الدنيا خالص بمعنى الكلمة. الراجل بعد ما كان المدرب بتاعه مستقر والدنيا ماشية، قام مطلع مشي المدرب وجاب لك واحد صاحبه يمسك المنتخب بالحب كده وخلاص. قام صاحبه ده متفق معاه بقى ما يجيبش ابو بكر ونانا على ايه، علشان ابو بكر فينسنت ابو بكر هيحطم رقمه لو جاب جول في افريقيا. فلقى الراجل مش عايز ارقامه تتحطم، فقام جاب صاحبه قال له بالحب كده ايه، ما تجيبوش. ايه اللي انت بتعمله ده؟ قام ايه بعت قرار اقاله للمدير اللي عنده، قال له انا ما جاليش قرار من اتحاد الكوره وبتاع وانا قاعد. فدلوقتي الكاميرا اصلا داخله بمدربين، فانت متخيل الدنيا خربانه ازاي معاهم، متخيل الدنيا متدشمله ازاي. ايتو من ساعه ما مسك رئاسه الاتحاد الكاميروني دي والدنيا من سوء لأسوء حرفيا مع الكاميرون. يعني اللي حصل في 2022 ده كان مصيبه بمعنى الكلمه، وفضيحه الحوارات اللي كانت حصلت هناك دي. وكانت انا بالنسبه لي دي اوحش مره شفت في حياتي فيها بطوله عموما، دي كانت اوحش من كاس الرابطه اللي احنا بنعمله هنا في الدوري المصري. فيعني ايتو فشخ لهم الدنيا بامانه. الجابون بقى بصراحه اوباميانج عامل اداء حلو قوي، والناس بتلعب كوره والناس مركزه بقى لها فتره، فالجابون مش مستبعده خالص. والله موزمبيق برضو مش وحشه، بس لو هنتكلم كترتيب كوت ديفوار ساحل العاج هي هتبقى الاول كده كده، ممكن تأهل بست نقط مثلا او بسبع نقط. التاني انا من وجهة نظري هيكون الجابون، الجابون هيكون التاني وهتطلع وتصعد التاني. المركز التالت بقى يا اما الكاميرون هتصعد احسن توالت، يا اما موزمبيق اللي هتصعد احسن توالت بصراحه. لو الواحد يجي يفكر فيها بصراحه، يعني انا بصراحه شايف ان الكاميرون اللي هتطلع وموزمبيق هتصعد احسن توالت بصراحه. بالعك اللي بيحصل ده لا الكاميرون هتودع في المركز الرابع، وموزمبيق هي اللي هتصعد. فاحنا كده لو جينا نبص على المرشحين البطوله، يعني بالنسبه لنا المرشحين البطوله مصر، المغرب، الجزائر، السنغال، كوت ديفوار. الخمس منتخبات دول مرشحين ان هم ياخدوا البطوله. هنيجي نتكلم عن اول واحد مرشح كده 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 كده، يعني هو يا معلم اسمها ايه دي، المغرب هي على الورق وكل حاجه والبراهين والادله هي بتقول لك ان هي اللي هتاخد البطوله. بس انا اتوقع مين بقى؟ بص هو بعيد عن والله العظيم ما عاطفه اللي انا اقوله ده ولا اي حاجه، بس احنا كلنا كده كمصريين حاسين ان هي هتحصل، حاسينها بتاعتنا. هتقولي ازاي؟ هقول لك والله ما اعرف. هتقولي ازاي؟ هقول لك وربنا انا ما اعرف احنا هنجيب جون ازاي اصلا، ولا واثق في اي حاجه حرفيا عشان اكون صريح معاك. بس يعني تحس ان ايه ربنا محوشها لنا المره دي، تحسها هي لينا المره دي، في دوله حلوه لينا، دوله احنا بنحب شعبها قوي، شعبها بيحبنا قوي، الدنيا كده حلوه ما بيننا. فيعني بصراحه انا اتوقع ان مصر هي اللي هتاخد البطوله. اقول لك بقى مصر في دور ال 16 هتقابل اما اوغندا، ماشي ركز معايا، اما غينيا الاستوائيه، اما اوغندا اما غينيا الاستوائيه، حد من الاتنين دول. هتصعد بقى في ربع النهائي يا معلم، هتقابل هتقابل مين في ربع النهائي؟ خلينا اقول لك هتقابل تونس في ربع النهائي. هتقابل تونس في ربع النهائي وهتكسب في ربع النهائي. امين الكلام ده، امين الكلام ده. يبقى يا اما هنقابل اوغندا او مش فاكر انا قلت مين، ما علينا. هنقابل اوغندا مثلا في ربع النهائي، وفي دور 16 وفي ربع النهائي هنقابل تونس. حلو. في نص النهائي بقى يا معلم هنقابل، انا حاسس بقى ان احنا في نص النهائي هنقابل السنغال وهنطلعها، وهنبقى خدنا طارنا من اللي حصل في 2022، سواء بقى لما كسبونا في النهائي او لما ما رحناش كاس العالم بسببه. هنلاعب بقى يا معلم السنغال في نص النهائي وهنكسب السنغال، وهتبقى بقى اخد الطار دي يا معلم بقى، دي هتبقى بطولة اخدان الحق. حلو حلو. في النهائي بقى لو مش المنتخب المغربي اللي نوصل للنهائي، خلاص هنبقى، انا بقول لك احنا خدنا البطوله. لان لو في المنتخب المغربي هو اللي وصل للنهائي، منتخب المغرب لو وصل للنهائي قدام ايا كان مين، المغرب هتاخد البطوله. اقسم بالله لو قدام فرنسا هتاخد البطوله برضه، على ارضها وسط جمهورها وسط ملاعبها، الناس يعني هتاخدها. بس لو المغرب ما كانش شايف النهائي ومصر هتلاعب حد تاني غير المغرب، مصر هتلاعب في النهائي، ممكن تلاعب في النهائي مثلا، عايزة كده في النهائي هتلاعب الجزائر. مش عارف ليه حاسس الجزائر هتروح مطلعة المغرب في نص النهائي، وهتروح بقى احنا الاتنين داخلين لبعض، وهيبقى نهائي عربي خالص بقى. واتفرج بقى علينا، ومصر هتكسب الجزائر
اسفين لاخواتنا الجزائريين، انتوا كسبتوا البطوله برضه على ملاعبنا في 2019 وفي وسط ارضنا وفرحنا لكم، وحطها في الجول يا رياض وكنا بالزيت وفرحانين ليكم، فيعني مشوها معانا بالحب. مصر هتكسب 2026 وبقى يعني تبقى حاجه عظمه على عظمه والله. بس يعني لو المغرب ما وصلتش نهائي، المغرب لو وصل ده انا بقول لك ايه، هتكسب ايا كان مين اللي بتلعبه. لو بقى المغرب طلعت من نص نهائي يبقى المغرب الثالث والمنتخب الرابع اللي احنا كسبناه، وخلصانه بالشياكه، ومصر بطل افريقيا. وبس كده، دي كانت توقعات افريقيا، يا رب تكون في محلها كده. ما تنساش تبقى ترجع ليها عشان هتفتكرني. ولو عجبتك الحلقه ما تنساش اللايك والاشتراك. بعد البطوله ان شاء الله كل التوقعات هتبقى صح، والواحد يوصل ل 100,000 سبسكرايب، هترجعوا تشوفوا التوقعات دي وتقولي انا صح، انا صح. وهنشوف الدنيا تمشي على ايه. وتوقع ايه.